بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبنا متابعينا، يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. احنا دلوقتي هنعمل طريقة مخلل رمضان. انا مش بشتري اي مخللات، بعمله في البيت. هتجيبي الخضار اللي عايزة تعمليه مخلل. انا طبعا فلفل، خيار، قرنبيط، جزر، لفت، بصل، ليمون، عندي بنجر وكابوتشا. كل ده يعني مكونات مش غالية. طبعا هتعمل معاكي كمية. هتغسلي كل خضار واحدة وتقطعيه بالشكل اللي انتي شايفاه. انا قطعته. وهنقطع الكابوتشا. طبعا مش كلها هنحطها على المخلل، هنحط كمية والباقي هنفرزه للسلطة رمضان ان شاء الله. هتقطعي الجزر والخيار والقرنبيط واللفت والليمون، وزي ما تعودنا وريناكم السنة اللي فاتت، الليمون هتحصريه في مكعبات، علبة المكعبات بتاعت التلاجة، وتخليه العصير رمضان. والقشر هتغليه يدوب يجي يغلي، تطفطف عليه يبرد وتضيفيه للمخلل. بكده يكون استفدنا مرتين من الليمون، عملنا القشر بتاعه مخلل واستفدنا بالعصير، المية اللي جواه عملناها مكعبات وفرزناها لرمضان. بس لما تحصريه ما تحصريش على الاخر الليمونة، خلي فيها شوية من المية بتاعتها. انا هبشر البنجر. انا البنجر ده طبعا بحطه في الفريزر للسلطة، وبقطع منه مكعبات زي ما انتم شايفين، برضو بطبخ بيه. ده مفيد خالص للانيميا والفقر الدم. طبعا كل البراطيم دي لازم تحطي في كل واحدة معلقة خل الاول، كأنك هتغسليه بالخل البراطيم ده، كأنه معقم للبراطيم عشان ما تعملش طبقة من فوق تخلي المخلل وحش. انا عندي جرجل بتاع مخلل حطيت فيه، بس هنبتدي لا نجيب الصينية الكبيرة وهنفضي فيها كل اللي عايزين نعمله مخلل ونقلبه في بعض ونعبي في البراطيم. والبصل هتجيبي من بالليل، هتكبي عليه مية سخنة بالقشر بتاعه وتغطيه، مية سخنة تكون بتغلي، وتغطيه وتسيبيه لتاني يوم. وتاني يوم تقشريه القشر بتاعه، تحشيه وتحطي في مية بملح وخل وتضيفي على المخلل زي ما انت شفتي انا كنت حطاه في الحلة ازاي. طبعا شايفين انتوا لون المية بتاعت المخلل لونها احمر، ده من البنجر والكابوتشا بيدي اللون ده. يعني انا مش حاطه لون ولا اي حاجه، ده حاجات طبيعيه من الخضار. وحاجه مهمه تاني لازم تعمليها وانت بتعملي مخلل رمضان. انا الميه دي اللي عملت بيها المخلل كنت غلياها وسبتها تبرد. ما تحطيش ميه من الحنفيه على طول، اغلي وسيبيها تبرد. والملح ما تعمليش الملح الناعم، الملح الخشن كويس وحلو خالص في المخلل، بيخليه يعيش. ودي باقي الحاجات انا فرستها في اكياس. ادي مكعبات الليمون اللي انا عملتها، ودي بقدونس وكزبره كانت عندي قطعتها، ودي الكابوتشا والبنجر زي ما انتم شايفين، بنجر مكعبات وبنجر مبشور، كل ده بنستخدمه في الاكل. وحاجات رخيصه دلوقتي الخضار. يعني انا جبت كيلو البنجر ب5 جنيه، والكابوتشا ب5 جنيه، والفلفل ب10، البصل الصغير ده كان عندي، كيلو جزر برضو ب5، الخيار ب5، اللفت ب5. كلها مكونات يعني بسيطة هتعمل معاكي كمية. طبعا عشان ما حدش يسأل ايه اللي بخلل ده كله اللي انا عاملاه ده، انا هنودي منه الناس حبايبي وامي الغالية. كل سنة وانتم طيبين، واستنونا في رمضان كما عودناكم كل يوم حلقة جديدة بإذن الله. وكل سنة وانتم بألف خير متابعيني الكرام.